السلام عليكم، مرحبا يا شباب في قناتكم منوعات آدم. اليوم عندنا خبر رهيب لكل عشاق كرة القدم وخاصة جماهير كرة القدم السعودية. لاعبنا الرائع الدولي سعود عبد الحميد شارك اليوم لأول مرة مع ناديه الإيطالي الجديد روما في الدوري الأوروبي. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. لاعبنا الدولي سعود عبد الحميد دخل في الدقيقة 70 قدام فريق أتلتيكو بلباو الأسباني بعدما جلس احتياطي في 3 مباريات قدام يوفنتوس وجنوي وأودينزي، لكن هالمرة دخل الملعب وأعطانا لمحة عن مهاراته مع الذئاب الإيطالية. تخيلوا، هذا أول لاعب سعودي يشارك في بطولة أوروبية كبيرة، إنجاز تاريخي يا جماعة. سعود اللي انتقل من الهلال إلى روما في نهاية أغسطس الماضي بيصنع وهيصنع المجد للكرة العربية والكرة السعودية في الدوري الإيطالي، وإن شاء الله نشوفه الموسم الجاي في الدوري الإنجليزي. وكتب سعود عبد الحميد على حسابه في تويتر: سعيد بأول مباراة لي مع الفريق، للأسف ما فزنا، لكن شكرا للجماهير على الدعم. كلنا وراك يا سعود، وبانتظار إنجازات أكبر مع روما، وإن شاء الله إنجازات أكبر وأكبر في الدوري الإنجليزي إن شاء الله بعد الانتقال لي في الموسم القادم. لا تنسوا تكتبوا لنا في التعليقات رأيكم في أول مشاركة لسعود مع روما، ولا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد.